والله عرفناها احنا، ما تنساش احنا زوج مباريات فيهم rythme عالي برشا، صارت شوية drop، بدلنا شوية ال groupe باش ندوروا l'effectif، لازم يقعد طنجور ال joueurs ما لعبوش. صعب على رواحهم، تعرف كنت كنت راهو équipe كي تبدا bloc bas طايح، هو واقف الساكين، كي تكسر الكورة تعطيها له مش عامل effort باش يرجع ليك ال transition ويبدا معناها free. غلطنا النقطة هذيك، نقصنا من passe l'adversaire في ال mi-temps، ركبنا قلبنا schéma tactique تاعنا، الحمد لله عبرنا بحال في ماتش، معناها ماركينا beaucoup victoires، باهي ال moral. انا كيما قلت لك الماتش هذا préparatif لماتشات ال championnat، باهي situation اللي دخلنا فيها، مش نزلنا في ال championnat، bonne expérience لينا احنا. برافو الاولاد، ديما forts de caractère، يعني مرة ثالثة تو يعني نرجع في الماتش، الحمد لله رب ال victoire زيد في صالحنا، خلينا نقدموا ان شاء الله في ال parcours في البطولة. ان شاء الله coach، يعني رغم المسافة ورغم منع تنقل الانصار الا انصار جاو الحواته باش يساندوكم، كلمة لهم. مش كلام يعني اكتراو، يعني هذا الكل مش نفرق النصارى نتاعنا، كما كنت نستعمل في 4 اسابيع مشي و4 اسابيع جاي، معناها مو على الاقل يرجعوا فرحانين. كما قلنا انا، كما قلت لك، l'objectif نتاعنا ان شاء الله لهنا اول حاجة باش نعطيو la confiance يعطينا مع البيرو، احنا نقعدوا معنا احنا ال confiance يعطيها لنا، نكونوا في المستوى نتاع ال confiance نتاع الادارة اللي يعطيها الثقة فينا احنا، كيف كيف نفرحوا الجمهور. احنا عندي ثقة كبيرة نعاودها نقول، راه الجوارات عندنا de qualité، suffit mentalement معناها يدزوا معنا جمهور وكل كل ديما الكلمة positive هي مش تخلينا نمشيو قدام. تو ال critique خويا خلينا لتالي، احنا les points les positifs هي مش خلينا نمشيو قدام، ترى فيهم كيفاش يشجعوا فينا. ان شاء الله نهدوا لهم ال victoire هذايا وان شاء الله نفرحوهم في ال championnat طول الماتش اللي مازال. ان شاء الله، merci beaucoup.